سلام. خلونا نكمل الحكاية من وين وقفنا. أركان رجع ومعاه دجلة على البيت، والكل كان مستغرب إنه في بنت داخلة معه. بلشوا يسألوا مين هاي؟ هو مضطر يكذب عليهم ويقول إنه لقاها بعد أحداث الزلزال، ولأنه ما إلها حدا اضطر يجيبها معه. دجلة كانت مستغربة كتير إنه ما قال إنه هي مرته، ولما سمعته عم يقول إنه جابها تساعده بالتنظيم استغربت أكتر. إنجي بهداك الوقت مستحيل تسمح تشغل أي وحدة ما بتعرفها، بس لما عيلة حمدي قالوا إنه حرام يتركوها بهالظروف، أسعد اضطر يوافق على وجودها، وإنجي ما كان عندها حل غير إنها تقبلها وتخليها تشتغل عاملة بالبيت. ولما طلبت من المساعدين ياخدوها على المطبخ، أركان أصر إنه هو اللي يوصلها. ولما صاروا لحالهم طلب منها ما تقول لحدا إنه هني متجوزين. هي شافت إنه هادي كذب، بس هو قال لها الأفضل ما تردي على أي حدا، وهيك ما بتكوني كذبت. وافقت على كلامه. سلمها للعاملة زهرة وطلب منها تكون جنبها. زهرة أول ما خلت معاها لوحدها كانت عنيفة كتير معها، ورفضت تخليها تلمس أي شي حواليها. أركان لما رجع وشاف أم صاحبه الشهيد قدامه، تذكر حلمه بمحمد اللي طلب منه لما يشوفها يضمها نيابة عنه. بهديك اللحظة أخذها بحضنه وكان متأثر كتير. بعد شوي العيلة رحبت فيه، وبوجين أخذته بحضنها وهي مو مصدقة إنه أخيرا شافته. زهرة لما شمت ريحة دجلة اشمأزت منها وطلبت منها تدخل الحمام وتتحمم. بهداك الوقت أسعد كان متحمس إنه ابنه يدير الشركة، وجاب له القلم تبع أجداده وقال له إنه صار إله. طارق لما شافهم زعل كتير لأنه هو أكبر من أركان، والقلم المفروض يكون إله. زهرة دخلت دجلة الحمام وطلبت منها تنظف المكان، ولما أصرت تاخد منها الشنطة اللي ترميها، دجلة وقفت قدامها ورفضت تسلمها. بهديك اللحظة الشنطة انشقت، وزهرة شافت فلشت تسألها بعنف أنت هربانة من جوزك ولسه مصرة تفتح الشنطة لتكشف أمرها. دجلة ما كان عندها حل غير إنها تهددها لتبعد عنها. زهرة لما شافت معاها السكينة قالت لها خلاص نهايتك بهالبيت. راحت تبلغ أركان. أركان كان وقتها عم يفطر مع عيلته وعيلة حمدي، وكلهم مصرين يحددوا ميعاد الخطوبة. أركان رفض يحدد أي موعد. فجأة إجت حول مساعدة وقالت له إنه دجلة بدها تشوفه. قبل ما يقوم وقفته وقالت له نحن هون عم نحكي بأمر مهم، ما لازم تقوم من الفطور. فطلب من أخته تروح لعندها. لما دخلت عليها أخته ما كانت مصدقة جرأتها وخوفها بنفس الوقت. شافت عقد الجواز، ولما فتحته انصدمت إنه العريس هو أخوها. دجلة حاولت تفهمها إنه ما تقول لحدا لأنه أركان طلب منها ما تحكي، بس أخته إن راحت تواجه أخوها بالعقد. أركان كان شايف إنه منيح إنها عرفت، لأنه مثل وقت ساعدها بمشكلتها زمان، ولما بيقلها ساعديني ما كان عندها حل غير إنها تساعده. بهداك الوقت طاهر سأل زهرة عن أحوال البنت ومين هي وكيف إجت مع أركان على القصر. زهرة قالت له إنه هي بنت أركان. طاهر انبسط لأنه صار يعرف سر أركان. أسعد طلب من ابنه إنه يسلم الشركة بعد جوازه من بنت حمدي. أركان رفض وقال له لو على موضوع خسارة الشركة أنا بدور على حل وبنقذها بدون جواز. أسعد رفض كلامه وأصر إنه يتجوز بنت حمدي ليخلص من مشكلته. طاهر ابتسم وقال له حتى لو وافق مستحيل يتجوزها هلا. أسعد ما فهم شو قصده. بهديك اللحظة دخلت أخته وعرفتهم إنه أركان تجوز من البنت اللي دخلت معه البيت. أسعد لما سمع الخبر تأثر كتير. إنجي دغري دخلت على المطبخ ووقفت قدام دجلة. أول شي عملته مسكتها بعنف وقالت لها رح تندمي على اليوم اللي تعرفتي فيه على أركان، وحبستها جوا المخزن وأمرت زهرة تقفل عليها بالمفتاح. دجلة كانت منهارة وجلست تتذكر لما كان عمرها 6 سنين وأخوها عم يصرخ فيها بعد ما ضربها، وهو يأكد لها إنه لازم تنسى أختها ويمنعها تطلع من البيت أو تدرس، وقال لها إذا ما سمعتي كلامي رح يصير فيكي مثل ما صار بأختك. تذكرت كمان لما راحت لمامتها حزينة وشافتها عم تبكي. أركان كان لسه عم يحاول يفهم كل اللي صار معه، وإنه هاي البنت أنقذتهم من الموت وهو ما قدر يتركها لوحدها بعد اللي عملته عشانه. ولما إيوة طلب منه يشوفها نزل أركان، وبهداك الوقت عرف إنه أمه حبستها جوا المخزن. ولما قدر يفتح لها دجلة أول ما شافته كانت منهارة وعم تطلب منه ما يضربها. كانت عم تحلف إنه ما قالت له وإنه هني عرفوا بالصدفة. هو بهديك اللحظة ما صدق إنه هي متخيلة إنه ممكن يقرب عليها ويضربها، فبلش يهديها ويطمنها إنه مصدقها. وبعد ما هديها طلع فيها لعند إيوة. أسعد أبوه كان شايف إنه الحل الوحيد إنه البنت ترجع عقريتها، بس أركان رفض لأنه كان خايف إخواتها يقتلوها إذا رجعت. أسعد كان مصر إنه ابنه لازم يتجوز بنت حمدي ليخلص الشركة من الإفلاس، بس أركان كان شايف إنه هاد مو الحل وإنه هو فشل بإنقاذ الشركة. بهديك اللحظة أسعد غضب كتير ورفع إيده ليضربه، بس أركان مسك إيد أبوه ومنعه وقال له أنا بعد هاللحظة ما عاد إلي مكان بهالبيت. وقبل ما يطلع أخذ القلم تبع العيلة وقال مو أنا اللي رح أورثه، وطلع من البيت. فعلا طلب من دجلة طلع وراه.
قبل ما تطلع من القصر إنجي شدتها من شعرها وهددتها: إذا شفت وشك بهالبيت مرة تانية رح تندمي على اليوم اللي تولدتي فيه، ورمتها برا القصر. دجلة ركضت وراء أركان، مو عاجبها إنه تخلى عن عيلته بسببها، بس هو أكد لها إنه الموضوع ما له علاقة فيها أبداً. قرر ياخدها ليعشيها. نزلوا على التاكسي وهي كانت خايفة كتير على شنطتها. أركان كان شايف إنه الشنطة ما إلها قيمة، بس هي رفضت تتخلى عنها. طلب منها تنتظره وهي كانت مرعوبة، بس هو وعدها إنه ما رح يتأخر. مشي وتركها، وهي شعرت بالوحدة وتذكرت عذاب أخوها وهي طفلة، وزحمة المكان خوفتها أكتر. أركان استأجر سيارة ليضل معه أسبوع وبعدها يسافر. وهو طالع بالسيارة اتصلت فيها برجين وطلبت يقابلها بالفندق ويقضوا وقت سوا، بس أركان رفض وشرح لها المشاكل بينه وبين أبوه. لما سكرت معه كانت متأكدة إنه رح يتخلى عنها مرة تانية، وانهارت وبلشت تأذي نفسها كالعادة لأنها مريضة. أركان وهو ماشي بالسيارة نسي دجلة، هي ركضت وراه وهي بتنادي عليه. قبل ما يلف بالسيارة شافها بالمرايا ونزل بسرعة وهو زعلان كتير لأنه نسيها. اعتذر منها، بس هي كانت بحالة صعبة ومش مصدقة إنه تخلى عنها. هو أكد لها إنه كان عم يحكي بالتليفون ونسيها، ووعدها إنه ما رح يتكرر. بهديك الوقت طاهر دخل لعند أبوه وأصر إنه ما يشارك حمدي بعد اللي عمله أركان، واقترح إنه يشاركه رجل أعمال. سعد رفض وأكد إنه رح يتصرف. اتصل بالمحامي وقال له إنه طلب من مجلس الإدارة يوقف كل حسابات أركان، وأكد إنه ما حدا يعرف. دجلة سألت أركان عن علاقته مع بورجين وإذا هو لسه معها. قال لها إنه كان يحبها زمان بس هلأ الموضوع انتهى. ولما سألته إذا رح يتجوزها قال إنه رفضه للجواز هو سبب المشاكل بينه وبين العيلة. طاهر رجع يحكي مع فكرة وقال له إنه خطتهم ماشية مثل ما اتفقوا، وإنه أركان ما قدر ينقذ الشركة وهيك رح يكون شريك معهم بدل حمدي. بهداك الوقت إنجي سمعتهم، ولما دخلت لعند ابنها ما كانت مصدقة إنه لجأ لفكرت. رفضت إنه ابنها يتعامل معه، بس هو رفض تدخلها. لما طلعت كانت متضايقة كتير وأرسلت رسالة لفكرت تأمره يبعد عن ابنها. أركان أخذ دجلة، ولما شافت البحر كانت منبهرة بشكل مو طبيعي، وهو ما كان مصدق إنه أول مرة بتشوف البحر. قربت من الموج وصارت تلعب مثل الأطفال، وهو عم يطلع فيها ومعجب فيها أكتر وأكتر، وهي كمان كانت متأثرة فيه. كان قاعد ياكل مع دجلة بس الأكل ما عجبها، وقالت إنه هي بتطبخ أحسن. ولما سألها عن قصة أختها عرف إنه أختها كانت بتحب شابة بالقرية، ولما أخوها عرف اعتبر إنه جابت العار وقتلها. الكل مفكر إنه هي انتحرت، بس الحقيقة إنه أخوها قتلها. أركان ما كان مصدق اللي سمعه، ولما عرف إنه من يومها أخوها منعها من الخروج ومن التعليم ضايق أكتر عليها. شافها عم تطلع على البنات ومعجبة بلبسهم، فقالها إنه رح ياخدها على المركز ليشتري لها لبس. كانت سعيدة كتير. لما وصلوا أول شي ما قدرت تطلع على السلم الكهربائي، فنزل يساعدها. دخلوا المحل وطلب منها تختار اللي بدها. أركان طلب من العاملة تساعدها. بنفس الوقت اتصل بكراي، ولما عرف إنه سيرين جنبه طلب منها المساعدة وأعطاهم العنوان ليتقابلوا هناك. كمان أجر بيت جديد، ولما دخلت دجلة معه كانت سعيدة كتير ولبست اللبس الجديد. ما شالت ورقة السعر وهو فهمها إنه لازم تنشال. قال لها إنه أصحابه جايين، وطلب منها ما تقول لحدا إنهم متجوزين، ووعدته إنها ما تقول. بعد شوي وصل كراي وسيرين. أركان عرفهم مشكلته مع أبوه وأكد إنه ما رح يتجوز بورجين. طلب من سيرين تساعده بالبنت اللي جابها، وقال لها إنه رح يسافر بعد أسبوع، وطلب منها تاخدها وتأسس لها حياة مستقرة وهو رح يبعت لها مصاريفها كل شهر. سيرين رحبت كتير وقالت إنها رح تقابل بورجين وتقنعها تنسى أركان. دخلت سيرين لعند دجلة على المطبخ ولقتها مش قادرة تفتح الحنفية وساعدتها. بهديك اللحظة تعرفوا على بعض ودجلة ارتاحت لوجودها. كراي كان سعيد إنه سيرين رح تنشغل بالليل بلقاء مع بورجين، وشايف إنه هاي فرصتهم يحتفلوا برجوع أركان. بس أركان رفض الاحتفال بطريقتهم، وكراي ما كان عاجبه وأصر يعملوا احتفال. العائلة طلعت للعشاء، وإنجي شافت فكرت وضايقت من ابنها إنه لسه بيتواصل معه. لما وصلت عائلة حمدي ما عجبهم إنه أركان ترك البيت، وخايفين يضايق بنتهم مرة تانية. إنجي تدخلت وقالت لهم إنه أركان انصاب بالجيش وكان بين الحياة والموت ودماغه متلخبطة. حمدي ومرته ضايقوا كتير. أسعد مسك إيد مرته لأنها أنقذته،
ودي شافتهم وضايقت وشعرت بالغيرة. الليل كراي وصل على بيت أركان ومعه بنتين. أركان ما كان عاجبه اللي عم يعملوه، وأكد إنه إذا سيرين عرفت رح تتركه. بس كراي أصر يحتفلوا مع البنات وطلب من دجلة تحضر لهم الخدمة. دجلة لما فتحت الأكل ولقت سوشي عرفت من ريحته وقالت إنه سام. كانت محضرة أكل القرية والبنات ما صدقوا إنه في ناس لسه بياكلوا هيك. أركان وقف قدامها ووعدها إنه رح ياكل معها أكلها، وأكد إنه الضيوف مو متعودين على هيك، وهي فرحت بكلامه. من الناحية الثانية سيرين مع بورجين طلبت منها تتخلى عن أركان، بس بورجين رفضت وقالت إنها بتحكي مثل أمها. بالبيت دجلة سمعتهم عم يحكوا عليها إنها ما بتتعلم، وما كانوا مصدقين إنه في ناس هيك. حزنت كتير ودخلت الأوضة منهارة. العيلة بعد العشاء تفاجأت بتويمين واقف قدامهم، وقال لأسعد إنه خلال يومين لازم ياخد الدبلة. أسعد اعترض فقال لهم إنه ما عاد جزء منهم. نيلوفر ضايقت من كلامه. دجلة بالأوضة سمعت حدا داخل فاختبت. لما شافت إنه أركان ومعه بنت من البنات والبنت عم تقرب منه انهارت. بعد ثواني سمعت كراي مصر يطلعوا، وأركان قرر يمشي معهم قبل ما يقرب من البنت. دجلة بعد اللي صار كانت مظلومة فعلاً. العيلة لما عرفت إنه أسعد حجز على أموال ابنه اتجننوا. إنجي أكدت إنه مستحيل يرجع البيت، بس أسعد قال إنه أكيد رح يرجع لما يخلص مصرياته. إنجي ما كان عندها حل غير تلجأ لفكرة ليساعدها. أركان كمل السهرة بمكان عام وشافوه الصحفيين وصوروه مع البنات، والعنوان كان ابن العيلة الغنية رجع من العسكرية وتعرف على بنات جديدة. دجلة طلعت ترمي الزبالة، ولما رجعت لقت باب الشقة مقفول واضطرت تنزل لتحت. الباب الجانبي كمان اتقفل، وما كان عندها حل غير تدخل من باب العمارة وتطلب مساعدة الأمن. الأمن رفض يساعدها وقال إنه مو شغالة عند أركان وطردها برا. برجين شافت الخبر بالموقع وانهارت فيه. دخل العمارة ولقى دجلة نايمة قدام الباب سخنة كتير من البرد. شالها ودخلها وبلش يدفيها بالمية. دجلة كانت متضايقة منه بعد ما شافته مع البنت، وهو أكد لها إنه ما قرب عليها، بس هي لسه متضايقة. بالقرية وصل واحد لعند إخواتها وفرجاهم صور أركان مع البنات، وقال لهم إنه رح يطلق أختهم لأنه خاطب. أخوها جنة وقرر ينزل إسطنبول ليقابل أركان. أركان كان جنب دجلة وهي نايمة، ولما شافت اهتمامه فيها فرحت وعدها ياخدها تزور أمها لما تتحسن. الصبح لقت الفطور ومعه رسالة، طلبت من العاملة تقرأها وعرفت إنه اضطر يطلع وطلب منها تخلص فطورها. فرحت كتير وقررت تتعلم لتقرأ رسائله بنفسها. هون منشوف أركان أخيراً اجتمع مع قدير صاحبه من الخدمة العسكرية. قدير كان عم يشكيله إنه لما رجع لعند حبيبته لقاها متجوزة، كان متضايق كتير. أركان بهديك اللحظة بلش يحكي له هو كمان شو صار معه، إنه كل حساباته بالشركة تحجزت وهو متضايق فوق العادة. مو بس هيك، أبوه منعهم من السفر برا البلد. وبنفس الوقت إخوات دجلة فعلا نزلوا على إسطنبول وبلشوا يسألوا عن بيت أركان، ولما عرفوا العنوان راحوا دغري. أول ما فتحت لهم الباب فرمان أخوها الكبير هجم عليها وضربها وقال لها أنت ما قدرتي تكوني بزوجة. دجلة بهديك اللحظة قدرت تهرب منهم، إخواتها ركضوا وراها. إنجي شايفتن وكان جنبها فكرت وشكرته لأنه ساعدها. الإخوات قدروا يسوقوا دجلة وأخذوها بالعافية معهم. ولما رجع أركان على البيت اتفاجأ إنه مو موجودة. بعد شوي وصلت له مكالمة من فرمان بيقول له فيها إنه إذا ما إجا على العنوان رح يقتلوها. هون أركان كان متوتر وخايف على دجلة، ما كان عنده حل غير يروح بنفسه لينقذها. بس رفيقه قدير وقفه وقال له لازم تبلغ الشرطة لأنه إخواتها مجرمين وممكن يأذوك. ومنرجع لدجلة اللي كانت بهديك الوقت جنب إخواتها وكانوا واقفين أمامها، وكمان كانوا مرعوبين كتير إنه أركان يتصل بالشرطة، وفورمان أكد إنه إذا عمل هيك رح يقتلوا دجلة ويهربوا. فجأة الباب انفتح وظهر أركان قدامهم مثل وقف فورمان ومنعه يقرب من دجلة. فورمان بهديك اللحظة وجه المسدس مباشرة على أركان وقال له أنا هون مو علشان أقتل أختي، أنا هون علشان أقتلك أنت. أركان واقف قدامه مش مصدق اللي عم يسمعه، والدنيا كلها متجمدة حواليه. دجلة حطت إيديها على قلبها وعيونها مليانة خوف، خايفة على أركان أكتر من خوفها على حالها. وهون تنتهي الحلقة على المشهد هاد. بالحلقات الجاية رح نشوف كيف أركان رح يواجه إخوات دجلتي الاثنين. كل هاد وأكثر رح ينعرض بالحلقات القادمة. تابعوني على نفس القناة واشتركوا وفعلوا الجرس لتكونوا أول ناس بتعرفوا شو رح يصير.